الفيلم بيبدأ وبيجري بطل الفيلم بالعربية وبيكسر الإشارات وواضح عليه علامات الاستعجال، ومعاه صاحبه جنبه في العربية، وبعدها ظهرت الشرطة بتحاول تقبض عليهم علشان بيكسروا الإشارات وسرعتهم عالية جدا. وقال بطل الفيلم لصاحبه إن هم هيضللوا الشرطة. كانوا مبسوطين جدا مع بعض، والشرطة وقفت عربية قدامهم وعربية في ظهرهم. فقال لصاحبه وهو بيضحك إن هو يخلي الشرطة ترافقهم كمان، فرد صاحبه وقال له مستحيل، الشرطة خلاص قبضت علينا وكل ده بسببك. فالشرطة نزلت بطل الفيلم من العربية وطلبوا من صاحبه ان هو ينزل، فقال لهم ان هو شخص قاعد وان هو مش هيقدر ينزل. ففعلا راحت الشرطة تتأكد، لقت ان هو فعلا شخص قاعد ولقت الكرسي بتاعه. فزعق فيهم البطل وقال لهم انتوا فاكرين ان انا بجري بالسرعة دي ليه؟ انا بجري علشان صاحبي عنده سكتة دماغية، وان احنا مضطرين الوقت نروح المستشفى بيه، وان لو اتأخرنا اكتر من كده هيموت وهتبقوا انتوا المسؤولين. فصاحبه مثل الدور وفعلا كأنه عنده سكتة دماغية. فالشرطة طلبت منه ان هو يروح يوديه المستشفى، وقالوا له احنا هنرافقك كمان علشان نطمن عليه. ركب بطل الفيلم العربية وقال لصاحبه انت ازاي بتعرف تمثل كده؟ بعدها راح البطل علشان يطلع رخصة مرافقة علشان يرافق شخص قعيد. كان معاه ناس في الاختبار، كل واحد بيقول السبب ان هو عايز يطلع رخصة مرافق قعيد لسبب ما. فطبعا كانوا بيقولوا الكلام الرسمي لأي انترفيو، وطبعا معظمهم كان الهدف بتاعهم الفلوس، وده كان باين من كلامهم. بعدها دخل بطل الفيلم في دور مش بتاعه علشان لاحظ ان هم مضطهدينه علشان اسمر، وبيدخلوا الناس البيض قبله. فتعصب ودخل قال لهم ان هو عايز توقيع على شهاده الخبره بتاعته ان هو رافق شخص قعيد. فسالوه عن المرافق اللي رافقه قبل كده او خبرته في المجال، فقال لهم اسمه وهمي. فقالوا له ان الاسم ده ما نعرفوش. فعجب الشخص اللي كان محتاج مرافق علشان يرافق، وقال له خلاص تعالى بكره الساعه 9. فقال للمرافق انت كده هتستنى بكره الساعه 9 علشان اكون المرافق بتاعك. ودخل بطل الفيلم الفيلا، لقى ان الشخص ده غني جدا واتفاجئ بجمال المكان. بعدها طلبت منه الدكتوره ان هو يساعده ويعتني بيه العنايه اليوميه، حتى الحمام هيحتاج ان هو يساعده فيه لان هو عنده شلل رباعي. بعدها بدأ يساعده ويعتني بيه، وكان عمال يهزر معاه، وطلب منه القاعده ان هو يلبسه الجوارب. فقال له مستحيل البسها لك، وكان متضايق جدا. وبعدها لبسها له وكان متعصب، وراح كلم الست المسؤوله واعترض على المساعده اللي بيساعدها له، وكان متضايق ان هو المفروض ان هو اللي يدخله الحمام، كان عايز حد غيره يدخله الحمام. بعدها كان بيشرب حاجه سخنه ووقعت على الشخص القعيد، ولقى ان هو ما بيحسش بالوجع، فكان مستغرب وقعد يدلق على رجليه ميه سخنه، وبقى بيساعد الشخص القعيد. وكان واضح عليه ان دي اول مره يكون مرافق لشخص قعيد، وان هو كان بيكذب في الانترفيو. وده الشخص القعيد كان عارفه وكان حاسس بيه، بس هو كان مبسوط معاه ومبسوط ان هو شخص تلقائي وقلبه ابيض. بعدها كانوا خارجين مع بعض وطلبوا منه ان هو يركب عربيه كبيره ويركب الشخص القعيد ورا حرصا على سلامته. فرفض بطل الفيلم وعربته عربيه تانية صغيره، فقال له احنا نركب العربيه دي. قال له دي مش هتنفع. قال له لا انا مش هسوق العربيه الكبيره، ولازم انا اركبك جنبي في العربيه الصغيره. وكان منبهر بالعربيه اللي ركبوها ومبسوط جدا. بعدها وهم خارجين لقوا شخص راكن العربيه قدام الفيلا بتاعته، فقال له الشخص القاعده ان الشخص ده بيركن كل يوم، مع اننا حاطين لوحه ان هو ممنوع ان حد يركن قدام الفيلا. فراح بطل الفيلم زعق له واتخانق معاه وكان هيضربه، وقال له ما تركنش هنا تاني، وان في لوحه محطوطه ولازم تبص على اللوحه دي، وان ده موقف محجوز. بعدها راحوا معرض لوحات فنيه وعجبت الشخص القاعد لوحه وكان عايز يشتريها. اتعصب بطل الفيلم وقال له اكيد مش تدفع 30,000 يورو في لوحه بيضاء فيها بقع حمراء. اشترى اللوحه في الاخر الشخص القاعد، فقال له ان هي فيها فكره عميقه وان هو مبسوط بيها. فقعد بطل الفيلم يتريق عليه. وبعدها المحامي بتاعه طلب منه يقابله، قال له انت مش حذر من الشخص ده، وان الجميع قلقانين منه ومن تصرفاته، وان هو متهور وعدائي، وان هو ضرب جارك اللي كان راكن العربيه قدام الفيلا بتاعتك. وقال له ان هو اتصل بوزاره العدل ولقى ان هو لسه خارج من السجن 6 شهور عشان كان سارق مجوهرات، وان الاشخاص في الضواحي ما عندهمش رحمه. فرد عليه القعيد وقال له فعلا هو ما عندوش رحمه، ساعات بينسى يديني تليفونه وبينسى ان انا عندي شلل رباعي. وبعدها قال له بعصبيه ان هو مبسوط معاه وان هو عايز ان هو ده يكون الشخص المرافق بتاعه. بعدها فضل بطل الفيلم يساعده لحد ما الشخص القعيد حبه وبقوا صحاب. وكان في يوم محتاج هوا، فخده وشاله بطل الفيلم وحطه على الكرسي بتاعه وقعد يخرجه على البحر ويتمشى بيه. ودخلوا مطعم وكانوا بيحكوا لبعض، وحكى له الشخص القعيد ازاي هو بقى قعيد، وان هو كان بيحب الرياضه والمغامره وكان بيلاقي ده في المظلات. وفي مره كان الطقس وحش وجادت ونط بالمظله لان هو كان متضايق لان هو فقد مراته وعمل حادثه هي اللي سببت له المشكله دي، وبسببها بقى قعيد. وقال له بعدها ان شهر الاختبار خلص وان هو خلاص ممكن ياخد شهاده الخبره بتاعته ويشتغل في اي مكان تاني لو هو حابب. فرد عليه بطل الفيلم وقال له ان هو خلاص حابب ان هو يكون معاه. بعدها بقى بيخرج معاه وبيضحكوا وبيهزروا ومبسوطين مع بعض، وخلاه يخرج من الحاله النفسيه السيئه اللي كان فيها. وحب الشخص القعيد تواجد البطل معاه، وراحوا نطوا بالمظلات. بعدها وبعد ما نطوا بالمظلات وهم راجعين البيت لقى اخوه جاله البيت، فحكى بطل الفيلم قصته وقال له ان هو ده مش اخوه، ان هو ده ابن عمه، وان عمته وعمه ما كانوش بيخلفوا واعتبروه ابنهم، وبعد ما اعتبروه ابنهم خلفوا وبقى عندهم اولاد وبنات وبقى بيعتبرهم اخواته، وان هو مضطر ان هو يسيب الشغل لان اخوه كان متعور وكان لازم يشوف حالته. بعدها ساب الشغل ورجع عايش مع اهله واصحابه. صاحبه القعيد بقى زعلان جدا ان هو ساب الشغل وان هو مشي من الشغل، وكان متضايق ومش مرتاح مع اي حد تاني غيره، وكان حزين جدا لان هو اعتبره صاحبه، وان العلاقه بينهم مش شغل، بقت علاقه صداقه. ولقى ان مفيش حد عارف يطلعه من الحاله النفسيه اللي هو فيها.
ولا حد عارف يضحكه زي ما كان بيضحكوا بطل الفيلم. وبعدها الناس اللي شغالين مع الشخص القعيد اتصلوا ببطل الفيلم وقالوا له ان صاحبك متضايق جدا وعايزك ومحتاج لك، وان هو حالته النفسيه مش حلوه ومش مرتاح مع اي حد. فلما راح له لقى ان دقنه بقت طويله وان هو مش مهتم بنفسه، اخده وخرجوا بالعربيه. وكانت دي اللقطه اللي في بدايه الفيلم لما كانوا خارجين ومبسوطين مع بعض، وبعدها راحوا قعدوا على البحر وخلاه حلق دقنه وقعد يهزر معاه وكانوا مبسوطين مع بعض. وهنا بيظهر الوفاء، وقد ايه ممكن شخص يغير حياتك للاحسن، وان قد ايه احنا محتاجين ناس في حياتنا يخففوا عننا ونكون مبسوطين واحنا معاهم. وده اهم دور للصديق الوفي. واهم من كل ده ان الفيلم اصلا قصته حقيقيه حصلت في الواقع بين شخص قعيد والمساعد بتاعه، وبقوا اصحاب بالطريقه دي. وكل التفاصيل اللي حصلت في الفيلم دي حصلت في الواقع. وبكده يكون ملخص الفيلم خلص. ما تنساش تعمل كومنت تقول لنا مين احسن صاحب ليك وايه احسن موقف حصل بينكم. اشوفكم على خير في فيديو جديد.